اي حاجه، جو تعبان والناس تعبانه. الحمد لله. اللي بتطلع حج الناس الغلابه تاكل عيش، ناقص حاجات كتير قوي. نفسي في ايه؟ نفسي في شقه تكون ملكي. الحمد لله مش ناقصنا حاجه الا فضله هو ولا اي حاجه تانية للحج بس. والله نفسي اعيش عيشه كريمه زي الناس. انا نفسي اعرف اطلع عليه بكره، مش ناقص حاجه معانا. اشتغل شغلانه اللي بحبها، مش ناقصني غير ان انا اتعالج على نفقه الدوله. لا نفسي في حاجات كتير. انا نفسي اخش الجنه، ما ناقصنيش حاجه الحمد لله. بلد تتعدل. الحمد لله. ولا اي حاجه، مش ناقصنا حاجه ولا في اي حاجه نفسي فيها. لا الحمد لله كل شيء تمام. نفسي اخد شقه. ناقصه اتثبت، انا مؤقته لسه. نفسي ابقى رائد فضاء. فيش يبقى البلد زي الفل. عاوز الامن والامان. نفسي ناكل عيش. انا نفسي المشرع ينضف الحمد لله. ما رجعش ايام حسني مبارك تاني. ناقصي ستر الله. نفسي ربنا يدينا حته شقه اقعد فيها بعيالي. من ناحيه ايه يعني؟ نفسي نعيش كمواطن مصري، نعيش عيشه كريمه. نفسي ربنا يسعد ولادي يا رب. بلد تكون حلوه وتمشي عادي. نفسي الدنيا تتعدل والحال يمشي. السعاده ما بقاش في سعاده. نفسي في ايه؟ انا معايا ولد مهندس اتصالات، ومعايا بنت خريجه اداب، عايزه اشغلهم. نفسي في عروسه حلوه. نفسي والله ما عاد نفسي فيه، والله نفسي مسدوده. ربنا يرضى علينا بس. الحمد لله رضا ربنا. ان البلد تتعدل والمساجين يخرجوا، ناقصنا ساتر ربنا. يا نفسي السوق ده يشتغل بس، ناقصنا هنا امكانيات، مش ناقصنا اي حاجه تاني. نفسي ازور النبي. ناقصنا حاجات كتير. والله العظيم انا ناقصي بس الشقه بس عشان ابني يتجوز. ان انت تبقى 100 100. انا مش ناقصنا حاجه الحمد لله. نفسي مصر تنضف. مش ناقصنا حاجه الحمد لله. نفسي في بلاي ستيشن 4. اكتر حاجه ناقصاني؟ لا ما اعرفش. انا نفسي في سوني اكسبيريا زد 2. لا مش نفسي في حاجه الصراحه. لا الحمد لله. انا كمصر ولا كليه؟ انا اكتر حاجه نفسي فيها نفسي اجيب كمان بروفيشنال. لا الحمد لله مفيش حاجه ناقصاني الحمد لله. من ناحيه ايه اللي ناقصني؟ نعيش عيشه كويسه بس. نفسي اخش فيلم الجزيره. ان ابقى مدرب تنميه بشريه وانجح في حياتي وابقى راجل اعمال. حبه مشاكل يعني يساريه تتحل. انا وعيالي نعيش كويس ونبقى مرتاحين بس.